أستاذ منصور، êvar baş، şev baş. Êvar baş حبيبنا، شلونك؟ تسلم، زۆر spas. حبيبي. أسعدتم أوقاتنا أعزائي المشاهدين مع هذه الحلقة والتي بعنوان ما أوضاع جبل الأكراد قسم اللاذقية بعد سقوط أو هروب نظام بشار الأسد، مع ضيفي الأستاذ منصور حسنو أو منصور حسنو من قرية مزين في ريف اللاذقية الشمالي. مرحبا بك ماموستا منصور. مرحبا بك، وأسعد الله مساءك ومساء الأخوة المستمعين والمشاهدين إن شاء الله. بس مشان ما يفكروا عم ندجل على العالم، أنا مقيم في ألمانيا حاليا، مشان ما يفكرونا عم نزيف الوقائع وموجود في قلب جبل الأكراد في اللاذقية. حتى لو كنت موجود هنيك كمان راح يزيفوا الوقائع. على كل حال، نعم. أنا سعيد باللقاء معك، وهذا ثاني لقاء. نعم. لكن أنا على علم بالتفاصيل لدرجة إنه بتجيني التسجيلات الصوتية عما يحدث في هذا الجبل البائس المسكين، يا حرام. طيب، يا ريت تحكي لنا بشكل عام الأوضاع في جبل الأكراد. بكرر قسم اللاذقية، ليش؟ لأنه جبل الأكراد يمتد على ثلاث محافظات، لاذقية، نعم، إدلب، حما. نحن لأنك من اللاذقية، من ريف اللاذقية الشمالي، نحكي عن هالقسم بس. الوضع بعد هروب الأسد شو هو؟ نعم. هناك مقدمة لابد منها أخي علي، وهي أن جبل الأكراد، كما قلت في الحلقة الماضية إذا تذكر، بعد الثورة شكل مأوى للهاربين من نظام الأسد وماكينته الأمنية في اللاذقية وجبلة وطرطوس، الذي ثبت أنه مفيش أو مطلوب أو قام بالهروب إلى جبل الأكراد. وهناك تم إنشاء ربما خلايا، فينا نسميها خلايا عسكرية من ضباط منشقين، شكلوا خلايا ثورية عسكرية. فهمت علي؟ نعم. وشكلت هذه الخلايا في البدايات بشكل بسيط، ولكنها تطورت ونمت نتيجة الهروب الذي أتى على إثر ملاحقة الناس، ملاحقة المنشقين في اللاذقية وجبلة وطرطوس. فصار في ناس، حتى في أنا ناس شفتهم حتى من حوران، كان في عساكر من درعا انشقوا عن جيش الأسد في البحرية أو فلجؤوا على جبل الأكراد، ناس بسيطين، جنود مجندين بسيطين فعلا. لما شفت وضعهم وضع مساكين بصراحة. اللي بدي أقوله إنه جبل الأكراد شكل فعلا نقطة تمرد كبيرة، وبقيت حتى قبيل سقوط النظام. تعرف في منطقة اسمها قبينة مشهورة، هي طبعا بدعم تركي بصراحة. قبينة ظلت صامدة ليس نتيجة البقاء المهاجرين اللي من أصول تركمانية اللي إجوا على المنطقة، لا، لأنه صار في عندهم دعم لوجستي من قبل الأتراك، فظلت هاي المنطقة صامدة. ولكن بعد تدخل الطيران الروسي والبراميل و و و ما عاد فينه حدا يتحمل، فأغلب الناس هربت من جبل الأكراد. طبعا انتبه، في 2011، 2012، الناس اللي عرفوا انه جبل الأكراد دخل على الخط العسكري، صار امام الناس خيارين، ما عاد عندهم خيار ثاني. اما في ناس، ما راح اقول لك موالين، عيب انا ما عاد استعمل هذه المصطلحات، خائفين على انفسهم وما عندهم قدره يروحوا على تركيا يهربوا، وما عندهم بالاساس علاقات مع المنشقين ومع انه اولادهم مطلوبين، لا، ما عندهم مشكله امنيه مع النظام السوري، فنزلوا على وين؟ باتجاه وين؟ اللاذقيه. فهمت علي؟ عم تسمعني؟ عم اسمعك. ايوه. اذا في قسم فينا نقول عنه 30% من جبل الأكراد ما عنده هالمشكلة الأمنية الكبيرة مع النظام السوري وماكيناته والمخابرات، فنزلوا باتجاه اللاذقي. القسم الأعظم في منهم بقوا بشكل عم بيقاوم، يعني راح نقول بشكل مقاوم للنظام ولماكينته العسكري وللجيش، وفي قسم لا بده يعني يعيش، فهربوا باتجاه الحدود التركية، وفي منهم استوطنوا. نقطة التمركز الرئيسية لأهل جبل الأكراد كانت في مخيم كلس أو في هاتاي، يعني إقليم هاتاي التركي المعروف، فهمت علي، أو أنطاكي، لأنه منهم أهلي يعني، لأنه باعتبار عندي أخ ضابط منشق الله يحميه ويطول بعمره. فالعيلة قالت إذا ضلينا باللاذقية بجوز ناكلها، وأنا لي وضع صوفتي بالأساس، أنا انسجنت كمان بالبعث الثورة، فخافوا أهلي كمان حملوا حالهم وراحوا. بس راحوا إيمت يعني بعد الهجوم المغولي الخطير تجاه جبل الأكراد والطيران الروسي والبراميل وهذا. هذا وضع جبل. إذن جبل الأكراد فعليا لا يوجد بيت صالح للسكن. عرفت شو بدي أقول لك هلا الفكرة؟ تمام. يعني تم تسوية الجبل بالأرض، يعني حتى الجبل أنا برأيي فيه يعني صخور كبيرة نتيجة الغارات والقصف العشوائي، يعني صار في زلزلة يعني لليد البشرية يد فيها نتيجة القصف الشديد، الطائرات، الصواريخ العشوائية، في صواريخ أيضا، صواريخ كبيرة أيضا باتجاه جبل الأكراد. فهذا الأمر شو صار؟ لا يوجد بيت صالح في جبل الكرد في اللاذقية، سواء كان بيت مسيحي، بيت مرجدي، بيت كردي، بيت علوي، ما في. في جبل الأكراد لا يوجد بيت صالح للسكن، بل لا يوجد قنجيجات. بتعرف القنجيجات بيعملوه هيك على بزاوية البيت مشان بس الجيجات يكونوا آمنين فيه، أو اسطبل، أو فينك تسميه اسطبل. بتعرف شو يعني اسطبل؟ مكان للبهائم أو للبقرات، أو يعني حتى الاسطبلات تم هدمها وتعفيشها، ما بقي شيء خالص. جبل الأكراد تعرض لشيء رهيب، ومع ذلك المفاجأة يعني بعد ترحيل، أصر على كلمة ترحيل وليس رحيل، بعد ترحيل بشار الأسد من دمشق وسيطرة الجولاني ورفاقه، خلينا نكون هيك تعبير مهذب يعني، بعد سيطرة الجولاني ورفاقه على الحكم في سوريا، كان متوقع أنه جبل الأكراد يحظى بشيء من الاهتمام، بشيء من الرعاية. يعني أنا أعجب أنه ما بيخجل حاله وزير في هذه الحكومة يقول الناس، نطالب الناس بالعودة من تركيا. وين بدها ترجع الناس؟ يعني واحد لازم يكون منطقي. يعني أخي علي بدي أحكي كلمة خطيرة جدا، أنه هاي حكومة شلف الحكي شلف، يعني شلف الحكي شلف، ما في أسهل منه. هل تعلم أنه وزير حطوه هذا مدير هيئة الطيران السوري لما قال بدي أعمل مليون وظيفة في هيئة الطيران السوري، يعني اللي بدهم يشتغلوا في خدمة الطيران في مطارات حلب والقامشلو واللاذقية وحمص ودمشق. بتعرف عم يعملوا مطارات هلا على الذكاء الاصطناعي، في مطارات كثير هلا جميلة بسوريا. مليون تأمين فرصة عمل يا رجل. بألمانيا اللي هي ضعف مساحة سوريا تماما، ما يوجد فقط عبارة عن 250 عامل وموظف. لك هدول عم يشلفوا الحكي شلف. الولايات المتحدة، الولايات المتحدة، إذا معناته أنتم تفتقدون للخبرة. الواحد لما بيشلف الحكي شلف هذا بصير بخوف للي بيفهم بالسياسة، اللي بيفهم بالسياسة. لما أنت بتسمع واحد عم يشلف الحكي شلف معناتها هذا صار بخوف، فهم علي؟ هذا ممكن يورطك، هذا ممكن يوقع اتفاقيات مع دول ما بيعرف شو عم يوقع. فهمت علي الخطورة وين؟ طيب انت حكيت جملة، تفضل. ضلت بالي. انت قلت يعني انا توقعت انه بعد ترحيل الاسد، نعم، ومجيء هالجماعه هاي انه يهتموا بالجبل، ليش توقع بالذات الجبل؟ لانه على اساس انه اجوا من خلفية ثورية، فهمت علي؟ يعني هن من خلفية ثورية وجابوا جماعتهم، من جماعتهم هن اللي كانوا مع النصرة ومع الهيئة، صح ولا لا؟ طيب جبل الاكراد كان ايضا نقطة منتفضه ثورية وعسكرية ومقاومة لنظام الاسد، فالمفروض يعني يكونوا شوي، اذا ما رح نقول متضامنين مع الناس المدنيين، تضامنوا مع الناس اللي ماتوا، اللي استشهدوا في جبل الاكراد. هناك ما يزيد عن 200 الى 300 شهيد في جبل الاكراد. هدول بصراحة بدي أحكيها بالمشرمحة، يعني هدول اللي حملوا سلاح. فهمت علي الموضوع؟ أنا ما عم بحكي عن المدنيين اللي ماتوا بالقصف والهديك، يعني حتى وفق مبادئ، وفق مبادئ هذه السلطة في ناس حملوا سلاح وماتوا في سبيل القضية اللي على أساس هي القضية تبعتكم. طيب لا بيوت ولا شيء ولا خدمات. الآن مشاهد من جبل الأكراد اللي عم تشوفها عبارة عن تركس بسيط. على أيام النظام كان هذا التركس يستعملوه لحفر هيك ممرات عبارة عن كبل أو كذا، يعني شيء بخجل. بعدين عم يعتمدوا على شيء اسمه المجتمع المدني. المجتمع المدني ما بيعمر بلد يا أخي علي. نحن في أزمة، في أزمة نقص خبرة في سوريا. يعني أنت المجتمع المدني هذا بيساعد الدولة كثير طبعا، مثل ألمانيا مثل فرنسا في مجتمع مدني، بتركيا في مجتمع مدني. بس لما بتكون الدولة على الخراب أو ما في دولة، المجتمع المدني عبارة عن خدعة، خدعة لتعمير سوريا. المجتمع المدني مستحيل يعمر دولة، الدولة هي اللي بدها تعمر. المجتمع المدني شغلته يردف هذه الدولة. أما يصير في سوريا الشيء اللي عم بيصير الآن في سوريا، عكس. أن الذي يريد أن يقدم نفسه على أنه هو اللي بده يعمر سوريا المجتمع المدني، مثل اليوم في حمص، ما بعرف إذا شفت اليوم في حمص عاملين احتفالية براعية هذا هادي العبد الله، عم ينقلها على الإعلام مباشر، جمعوا ما بعرف كم مليون دولار من أجل إعمار حمص. لك هاي كارثة. لك هذا ما في شيء، ما هذا ما شيء بفرح اللي بيفهم بالسياسة، هذا ما شيء بفرح انه انتم عم تعملوا تبرعات من اجل اعمار حمص. هذا ما بيصير. شو مهمة الدولة معناتها؟ شو مهمة الدولة؟ مهمتها تهجم على السويدة وعلى الساحل، تقتل الناس، تقتل. مهمتها ما بنعرف شو مهمتها. هلا انا بصراحة خليني انا اكون واضح، انا اشكك في نوايا هذه الدولة، انا اشكك في نواياها، لانه حتى لو من منطلق انه هن بدهم يزبطوا البلد ويعملوها ما بتصرفوا هيك. يعني انت بدك الساحل يكون معك، جيب كم واحد فهمان، والله في كل واحد فهمان بالساحل بحط 1000 واحد بهدول بجيبته الصغيرة. انت لا جبت الخلفيات المؤمنة بالايديولوجية تبعيتها. ليش؟ معناتها عندك اسرار، انت ما بدك حدا غريب يدخل ويشوف، لا خليك واضح. يعني فهمت علي؟ بطرطوس يعني حطيتوا محافظ، محافظ اللاذقية منكم، ما عندنا مشكلة، ما من اللاذقية ما في مشكلة، مانو يعني مسلم عادي متفقين ما مشكلة، بس طرطوس حطوا محافظ علوي، يعني مثلا من أصول علوي يكون فهمان. فهمت علي الموضوع؟ في أكثر من حركة لا تبشر بالخير. إدلب على سبيل المثال، يعني إدلب، هذا غسان عبود المسكين شقد اجى على دمشق وغازل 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 الحكومة، قالوا لك بيكي بيكي بي بي يعني لانه حابب هو يكون له جاه بسوريا، واضح بصراحة. هذا يعني المفروض لو الشرع عنده نيه لاصلاح سوريا كان قال له يا غسان عبود روح على ادلب زبط لي اياها، انت رجل اعمال بزبطها لادلب ولا لا؟ انت شو رايك؟ رجل اعمال، رجل أعمال لديه القدرة، لديه العلاقات، عنده عالم بالإمارات، عنده كذا. إذا ما حطوه، إذا هن حتى ما في نية على إنه يزبطوا البلد. أنا هذا الشيء اللي شايفه، ما في نية إنه يعمروا، تاركين العالم يتبرعوا ويجيبوا لي كم ليرة من هون وشي بلدوزر من هون. أنا على سبيل المثال لي قريب بيته مدمر وأرضه وكذا، فحكى مع صاحب تراكس في سلمى مشان يزبط له الارض والبيت، يعني يشيل له الردم والركام، فهمت علي؟ فهذه قصة بسيطة بتعبر لك عن الوضع الكارثي في جبل الأكراد. فصاحب هذا التراكس قال له اوه لعيونك بيجي لعندك، بدي تعطيني اول شيء مصروف الجاي $100 ومصروف الرجعة $100، هدول اول شيء، يعني بده حق المازوتات اول شيء، بده 100 اجار الطريق من سلمى لمزين و$100 اجار الرجعة. قال له على الساعة بدي $50. فكان جواب هذا القريب لي: الله ريت وعمرها ما تتعمر، ان شاء الله تتشيع الضيعة والبيت والارض ولا عاد بدي ارجع الضيعة، الله يبارك لكم فيها. فهمت علي؟ اذا مين رح يعمر؟ رح يعمر عبارة عن طبقة جديدة، السلطة عم تنشأ جديدة، طبقة من الفاسدين، ممكن بكرة يشتروا هذا محل هيك استراتيجي، يعملوا اوتيل، يعملوا كذا. اما الطبقة الفقيرة رح تبقى مسحوقة، لانه عم تعتمد على الخراج الاهلي، وهذا شيء سيء. هذا ما بيعطيك مؤشرات على انه في روح دولي. بعدين الدولة خلي تكون صريحة، تقول نحن عندنا ميزانية تعبانة، راحت المصاري، بشار الأسد سرق، نحن عندنا عجز، عندنا كذا. يعني بمعنى في شغلة بدي أقول لك عليها أيضا، أنا برأيي تشكك في نوايا هذه الدولة، وما راح بين قوسين دولة. أنا برأيي أكثر الدول مصداقية في أنه يحبوا أنه سوريا تصير هن الأوروبيين. فهمت علي؟ هل رأيت مسؤول سوري يعلن على الهواء مباشرة نطلب من الاتحاد الأوروبي سلسلة أو مئات من الناقلات الثقيلة والمجنزرات من أجل إعادة الإعمار؟ والله العظيم الاتحاد الأوروبي لا يبعث لهم إياهم، ما طلبوا. ليش؟ لأنه ما بدهم شيء يصير إلا عن طريق ال business وعن طريق شكل يعني ما يشبه عمل العصابات، لأنه تعودوا من إدلب على شكل عمل العصابات. فهمت علي؟ عبارة عن أتوات، فلان استلم لي باب الهوى، شو بيجيني خرجي منه، اللي حصة، عمل عصابة. أنا أقول ولست متحابل ومتأكد، والله يجعل يعني كلامي غلط، أنا أقول أن هذه السلطة تشتغل وفق مبدأ العمل العصابة. أبدا، أنا هي وجهة نظري. إذا عندك رأي ثاني ما عندي مشكلة. أكيد. الآن جبل الأكراد 120 ألف واحد حابين يرجعوا على بيوتهم، كل شوي بيبعتوا لي كرتونة، علبة سردين، يا عالم تعالوا استلموا علبة سردين، يا عالم تعالوا اليوم تبرع. لك شو هاي دولة؟ هذه هاي دولة؟ ما في شيء. هلا اليوم الله بعت الحريق، بتقول كأني إشارات كمان إسا مشان الغضب يزداد. يعني كان في كم زيتوني، كم شجرة تفاح بجبل الأكراد، النار عم تاخذهم كمان، ما ضل شيء، خالصين. جبل الأكراد حاليا الآن خالصين، لا بشر ولا شجر ولا حجر. لا حول ولا قوة إلا بالله. وفي عيلة، في كم عيلة اللي عم يرجعوا عم يقعدوا بالكهوف، يعني في كهوف جبلية من أيام الرومان أو من أيام اليونان، ما بعرف، أنا أشك إنه كان في يونان عندنا من زمان، عندي دلائل يعني أنثروبولوجية على إنه جبل الأكراد كان مسكون في مرحلة من المراحل من اليونان. ايه نعم. فيعني للأسف الشديد هذا الواقع واقع مأساوي وكارثي يعني. طيب، ما دام انه ما في بيت نعم. سليم، القرى مدمرة، نعم. إذا ما في عودة كمان. من فترة حكيت مع أحد أخوتنا بالجبل، اتصلت فيه طريق الواتساب، وضعك؟ قال أنا راجع وكم بلوكة راح هيك عمرها، السقف راح يعملها بالخشب المتوفر طبعا. بالنسبة للمي قال ما في مي، ما في مي، ولكن في جدول، كل مرة بدي يروح جيب من الجدول مي. يعني وضعهم مأساوي جدا. إذا ما في بشر، بما أنه ما ضل حجر على حجر، ما في بشر كمان، الأوضاع أكثر من سيئة. هلا الكردي بحب أرضه، الكردي يعشق الأرض، وفي طبقة من الشعب الكردي في جبل كرد اللاذقين بصراحة ما بحبوا المدينة. خليني أكون صريح معك، ما بحبوا المدينة ولا بحبوا يسكنوا المدينة، يعني سواء اللاذقية ولا حلب، طبيعتهم ما بعرف ليش. في ناس هيك الله خلقها، يعني الكردية ما مشيانة بدمها، بحبوا الجبال. فهمت علي؟ هدول في منهم عم يرجعوا عم بيصلحوا، فهمت علي؟ بس هذا الأمر، هذا الأمر إذا بقي على نفس المنوال شيء غير جيد، شيء غير إنساني، لأنه رح تصير مشاكل بكرة في جبل الأكراد عندنا. لأنه أنت بتعرف أنت بالأساس عندنا في الجبل، يعني حتى المشاكل اللي كانت تصير أيام النظام، أيام النظام أو ما قبل النظام، كان في عرف. العرف هو يتعلق في إدارة المياه، إدارة العين، دور المي. اليوم دور بيت حسنو، بكرة دور بيت بكداش، بكرة دور بيت بريمو، بكرة دور بيت حسو، بيت حجيكو، بيت عليكو. فهمت علي؟ دور المي. هلا الأمور تغيرت، أمزجة الناس تغيرت، فهمت علي؟ ممكن يطلع واحد على الضيعة يقول له أنت كنت شبيح، أنت كنت باللاذقية وأنا بتركيا بالخيم، جاي بدك تاخذ لي المي، فبده يصير مشاكل. هذا الشيء اللي خايف منه أنا، وبده يصير صدامات، وبده يصير بجوز، نسأل الله إنه ما يصير، يعني ما يصير جرائم قتل، بس أنا بظن بده يصير قتل، بده يصير دم. ليش؟ لأنه ما في دولة. طيب. فهمت علي وين النقطة؟ إيه هاي للأسف، للأسف الواحد ما بعرف شو بده يحكي، يعني إيه؟ ما دام الأوضاع هيك. يعني لو بيخجلوا حالهم لك لا، بقول لك والله عيب، والله عيب، اقسم بالله انا ما عم بعرف يا جماعة، والله نحن بنحب الاسلام، ما ضد الاسلام، بس يعني لك شو معناتها انه بدك تطلع ترمم لي المسجد اول شيء؟ لك اول شيء طولوا بالكم يا عالم. ايه لو يعني لو تعمل انت ترمم بناء كبير، تقول للعالم مشان تقعد عليه تامن حالها، يعني الشيء الديني صار عم يتقدم على الشيء الانساني. طيب يرمموا الجامع، وين المصلين؟ بقول لك يا رجل، يعني ما حدا ضد الدين، ما هو الرسول صلى الله عليه وسلم قال يعني وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا، يعني الصلاة فينك تصلي بالارض، ما مجبور انت تروح على تعمل لي جامع وتعمل لي وترمم وتحط لي مصاري عن طريق المتبرع فلان وفلان وعلان. فهمت علي؟ اللي بدي اقول لك عليه يعني ما في عقلية الدولة هاي مستحيلة. بعدين حكي فاضي، عقلية الدولة ما بتجي بالكلام، عقلية الدولة بدها حزب سياسي، بدها ناس فهمانين العالم وين صار، كيف بدنا نمشي، كيف الإدارة. الغلط الكبير أنا برأيي يعني البيروقراطية الإدارية اللي عملها حافظ الأسد أو اللي إجتنا من وراء الفرنسيين، يكتر خيرهم، الله لا يسامحهم لأنه طلعوا الفرنسيين. لو ضلوا بس الساعة 20 سنة في سوريا كانت سوريا من أعظم دول العالم. يعني لو الفرنسيين ضلوا في سوريا لسه 20 سنة فقط وبعدين طلعوا كان الأمور أحسن، على القليل كنا تعلمنا اللغة الفرنسية. بس طلعوا الله يسامحهم، طلعوا وتركونا هالأمور، هالأنظمة اللي إجتنا العسكرية بس بشكل عام يعني نحن ننتقل من الجيد إلى الأقل جودة، إلى السيء، إلى الأسوأ، إلى الأسوأ. ما عم نشوف حركة تقدمية في سوريا نحو الأفضل. فهمت علي النقطة؟ نأمل الآن أنه يصير في حركة تقدمية للأفضل، بس ما في مؤشرات، ما في مؤشرات، الأمور للأسوأ. الحل قسم اللاذقية، هان نركز على موضوع جبلنا قسم اللاذقية. الحل شو هو الحل؟ تخاف تزعل مني، تخاف تزعل مني، تخاف تزعل مني إذا قلت لك أنا بالنسبة لإلي، بالنسبة لإلي إذا بقيت هذه السلطة بنفس تركيبتها بنفس عقليتها، ما راح أقول تقسيمات على أسس طائفية أو عرقية، بس على أساس جغرافي. فهمت علي؟ لأنه هاي السلطة ثقيلة عليها تعمر سوريا، ثقيل عليها تعمر سوريا أو تحكم سوريا، فتترك كل مساحة جغرافية تجمعها بعض الأمور، يعني حدود نهرية، غابية، جبلية، تترك يعني كل خصائص جغرافية معينة تدير حالها. أنا هيك وجهة نظري، لا فدرالية ولا شيء، كله الحكي فاضي. أنا الفدرالية ماني مؤمن فيها بصراحة، لأنه بدنا نضل نضرب بعضنا. فهمت علي؟ بدنا نضل نضرب بعضنا مؤقتا، خلي الشعب السوري ياخذ نفس، خلي ياخذ نفس الشعب السوري. فهمت علي؟ طيب يعني عندكم انتم مثل شو يعني؟ تقسيم مثلا؟ تقسيم بشكل عقلاني ومتفق عليه، يعني انتم بس بدون عنف، يعني انتم تقعدوا مع اخواننا العشاير، العقايلات، العقيدات، الكذا، تقولوا يا جماعة بدنا نعيش مع بعض، نعمل دولة محترمه كذا كذا. اذا حسنتوا تزبطوا هالوضع شيء كويس. جماعة حلب وحما والشام يزبطوا حالهم مؤقتا، جماعة السويدة والقنيطرة ودرعا يزبطوا حالهم يتفاهموا، جماعة شوي من جهات حمص إلى طرطوس إلى اللاذقية إلى جسر الشغور يعملوا تفاهمات بين بعضهم. والله إذا قعدنا مع بعضنا صدقا رح ننجز أكثر من هذا الشيء اللي عم ينطرح. يعني الآن نحن ما عندنا دولة هزيلة صارت، بعدين ما عندنا سيادة نحن. يعني ضربة الأركان، ضربة الأركان هي مهمة جدا، إنه ذليلة نحن، دولة ذليلة الآن. فهمت علي؟ دولة ما فيها جيش مهني، دولة ما فيها جهاز شرطة مهني. هذا الحقيقة، ما بدنا نضحك على بعضنا. وبعدين إذا بدك تقلي على مبدأ أعطيهم فرصة ونعطيهم فرصة، لك أنت طب الشعب السوري صار له 60 سنة تحت حكم البعث، كان في دولة ديكتاتورية، بس هسه بدك تعطيه هسه 60، ما بجبر الشعب السوري يا أخي. في أجيال حابة تعيش بكرامة، بحرية، تعيش مثل العالم، تتعلم مثل العالم. بعدين هدول كل واحد بيقول لك انتم بالخارج سفر، لك يا بالعكس، لانه نحن بالخارج عم نحكي، لانه نحن شفنا العالم كيف مشيانه، بدنا اياكم تصيروا مثلنا، بدنا نرجع لعندكم، لانه هذا بالاخير وطننا. يعني نحن عم نحكي مو لانه حاسدينكم او عم نشمت فيكم، لانه نحن شفنا هون كيف الانسان محترم، كيف الشرطي مستحيل يناديك الا يا سيد منصور، ولك حتى لو كنت جحش ومجرم مستحيل يضربك او يعفسك او يحلق لك شواربك. فهمت علي؟ حتى لو كنت جحش، اجلكم الله، يعني يتعامل معك الشرطي بمهنية عالية. هذه الحالة ليش مو شعوبنا توصلها؟ ليش مو شعوبنا يعني بتستاهل توصلها لهيك مرحلة؟ إلا عوي وبدي أعفسك وبدي حتصر مايتي، لك والله عيب، والله صرنا بالقرن 21، يعني حلنا نتجاوز هذه اللغة البهائمية الحيوانية. هاي هي ثقافتهم يا هذا هو مستواهم. يعني من وين بدك تجيب مثلا بشر؟ يا أخي علي، ما موضوع ثقافة، موضوع فيه 60 سنة من التجهيل، ما في تعليم جيد، وفي موضوع مناهج تعليم كلها غلط. ليش نحن عندنا مناهج تعليم؟ يعني مناهج تعليم أيضا تؤسس للديكتاتورية. فهمت علي؟ طيب ليك أنت وآلاف مثلك وأنا وغيري، ليش نحن ما بنفكر؟ التعليم كان نفس التعليم، نفس المدارس. لا، في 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 ناس، شوف نحن نتيجة هلا أنا بجوز لو ما تعلمت وتثقفت وقريت وانفتحت وابوي وكذا، عارف شلون، بجوز كنت كمان يعني وضعي سيء. ما في انسان، يعني نحن بدنا نعالج المشكلة من جذورها اخي. نحن اذا بدنا نضل نسب هذا البهيم ما بيمشي حال. بالاخير هذا، بالاخير هو من شعبنا، بدنا نصلحه، بدنا نهيئه، بدنا نقول له الشيء اللي عم تعمله غلط انت. يعني هذا الانسان اللي ضرب حاله بالجامع الاموي، تحليلي انا النفسي، هو صار عنده خيبه امل، صدمة. يعني واحد اما سبه او شتموه، هو صار له 10 سنين بالمانيا يا حرام، متعود وعايش على حلم يرجع على الشام. الصدمة اللي صارت معه صدمة كبيرة كثير كثير، فهمت علي؟ ما تحمل مخه، فهو معلم ممكن يكون ضرب راسه او كذا. ليش؟ لانه صار معه خيبه امل. يعني بجوز اما قال له تعال هون يا حيوان، بدي العن ابوك على كذا، عرف شلون؟ صار معه صدمة ب10 سنين بالمانيا كل العالم عم تعامله باحترام. فهمت علي؟ الفيديو كيف عم يسحبوه يا استاذ، شفنا طبعا هذا الكلام. يعني قلت لك نحن الان بصراحة اكبر غلط عمله احمد الشرع. يعني المفروض يقول يا جماعة خليني احكي بالمشرمحي، خيو جماعة ما بدهم العلويين، مرد، كان المفروض يقول مرد مقدم الى لواء، ما بدنا اياهم، بس في علويين دراويش، ملازم او ملازم اول او نقيب، خلونا هدول نحن بحاجة لهم. في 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 شرطه، عدد كبير من الشرطة سنة، سرحهم لعن سلافهم. يعني الدولة المفروض كانت تعمل، يعني النازية هون بالمانيا لما سقطت، الشيء البيروقراطي الجيد اللي ما له علاقة بالنازيه ضلوا مستمرين في عليه الالمان، هذا ذكاء منهم. فهمت علي؟ مع انه المانيا حجر على حجر ومهدمه و بس ال system الذي يتعلق في الادارة ما سقط. ليش؟ لانه ما له علاقة هذا بالنازيين. كيف عمل الروضة، ال kindergarten والمدرسة وهالامر هذا، في صار تعديل على المناهج، بس الروح يعني الميكانيكية تبع الدولة ظلت موجودة، وهذا ساعد الالمان على انه ينطلقوا من جديد. فنحن الان هدول الشباب القطيعة اللي عملوها، خصوصا بما يتعلق بمؤسسه الجيش والشرطة، هاي كان كارثة، عم نتحمل نحن المسؤولية. وفي ناس مهنيين كثير، انا برايي في كفاءات كثير بسوريا هاي كلها مغيبه. هدول اللي حطهم ما عندهم كفاءات. شو اذا واحد عم هذا الوزير عم يعمل لي تطبيقات على الموبايل؟ المسالة بسوريا ما تطبيقات ولا بناء ابراج. هلا المسالة اعظم من ذلك بكثير. مأساة سوريا اكبر من هالخزعبلات. يعني من شوي شفت فيديو شاب يصور نعم. من الشام تحت جسر الثورة. نعم شفتها. ايه شفت. إيه نعم ما يعني بشكل عجيب. طب انت قلت انه موضوع الفيدرالية يمكن تقسيم، طبعا نحن بالنسبة لنا الكرد الناطقين بالكرديه، يعني في معظمنا حتى الطفل الصغير اذا سالته ما في عندنا هاي مفهوم التقسيم، ما في عندنا، في عندنا مفهوم الاستقلال. عندنا استاذ منصور في الدولة نعم. السورية المصطنعه يلي نعم. صار لها حوالي فقط 100 سنة لا غير، سوريا اللي تاريخيا هي جنوب دير الزور. نحن الكرد اذا فكرنا بنفكر بالاستقلال، عم نقول سرخبون، سرخبون تعني الاستقلال. طب اذا نعم. نحن استقلينا، نفترض طبعا نفترض نعم احزابنا الكردية ما بتطلب هالشيء، انا كشخص من الشعب الكردي عم احكي هيك، نعم. من ديريك عين ديوار الى عفرين، طب وين نتركهم انتم؟ كردنا بالجبل، حما، ادلب، حمص، اللاذقيه. هلا انا قلت لك في شغله، شوف في شغله، في شيء، في عندنا شيء قابل للتحقق وفي شيء غير قابل للتحقق، هيك تعلمنا نحن في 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 دراساتنا، وفي شيء ممكن نتفاوض عليه. اللي بدي اقول لك عليه، اذا السلطة هذه تغيرت بشكل جذري بضل في امل انه تصير سوريا جمهورية سورية. فهمت علي؟ صح. يعني أنا ماني ضد، ما يعني سوريا تضل بالشكل العظيم الشاعري الرومانسي اللي حتى العلوي عم يطالب فيه، يعني حتى في علويين مستحيل يتخيلوا انه ما بدنا نعيش بدون الحسكه، بدون دير الزور و فهمت علي؟ في هيك، في نفس وطني، وفي دروز حتى هذه اللحظة مع هذا النفس. لكن اللي بدي اقول لك عليه، هذا النفس الشاعري الرومانسي يصطدم في حقيقة سلطة بنيت هذه السلطة لا تساعد على بقاء هذه الهوية السورية. فهمت علي؟ يعني أنت، الحضور الديني الطاغي الآن على المشهد، وهو ديني ليس بالمعنى الدين الأمريكي، الدين الأمريكي دين مدني، فهمت علي؟ الدين الحالي هو دين غير مدني، ممكن يتدخل بتفاصيل الحياة. يعني أنت شفت كيف عدمه واحد علوي وهو عم يعمل عرق مثلا، عم يعمل عرق، عم يعمل عدمه، لك هذا وين؟ يعني هذه كارثة. فهدول إذا استقروا، أنا وجهة نظري الآن لولا هذا الموبايل، شايف هذا الموبايل، ولولا انه شوية اخبار عم تتسرب لبرا او كذا، هاي السلطة ممكن تعمل ابادات. يعني نحن نحمد الله عز وجل على انه في موبايلات وفي تصويرات وفي مجتمع دولي عم يراقب شو عم بيصير بسوريا. والله العظيم لو سوريا عبارة عن سور مغلق وما حدا عم يعرف شو بيصير فيه، لا لا يصير الدم للركب. فنحمد الله انه في اوراق ضاغطة على هذه السلطة انه ما عم يصير ابادات. ليش؟ لانه قلت لك، لانه انت عم تتخيل شاب موجود كان في دير الزور تحت حاضنة النصرة او داعش، او شاب او طفل تحت حاضنة ادلب، كان عمره 15 سنة. الان شو عمره يا سيد علي؟ الان عمره 30 سنة. الوزراء هدول، الوزراء اللي الأعضاء الهيئة الأمن الموجودين الآن حول أحمد الشرع، سواء خطاب أو غيره، هدول بالأساس كانوا بالمفهوم الأوروبي أولاد. هون أنت بتعرف قيمة الأب هون بضل له سيطرة على ابنه لعمر 25، صح ولا لا؟ ل 25 بضل أنت يعني اسمه ابني تحت جناحي. فهمت؟ أنت عم تحكي عن أولاد عاشوا تحت ثقافة عم تغذيهم بالتطرف بالقاعدة، انه هيك كان مشروع عن الجماعة. هذا شيء ما مخفي، يعني تنظيم القاعدة شو هو؟ هذا مشروعه. تنظيم النصرة شو مشروعه؟ الدولة الإسلامية في العراق والشام شو مشروعها؟ فأنت ضمن واحة جغرافية بائسة كانت عم تغذي الناس اللي عمرها 20 سنة بهذه الثقافة. الآن هدول عمرهم 40 سنة، هدول صاروا فاعلين في الدولة الجديدة. هدول من الصعب انه يتغيروا. يعني انا ماني ضد، انا ماني مع محاربتهم، بس المفروض يتحيدوا، المفروض ما يكونوا مساهمين في صناعة الدولة الجديدة السورية، لانه مشبعين بثقافة أحادية لا يمكن يشوفوا غيرها، ودماغهم ما عاد يتحمل غيرها، ولا يمكن يشككوا بمبادئهم الحقيقية اللي تربوا عليها. ولهيك أنا قلت انه لربما يكون ما هو قابل للتحقق الان بدون اصطدام، بدون دمار، بدون عنف، بدون حروب اهليه، انه كل اقليم جغرافي حسب ما تحدده التضاريس، يعني الجبال والانهار، وليس الهويات والطوائف، حتى ما يصير عندنا يعني شوي يعني نأسس لخراب للمستقبل. هذا الشيء إذا صار بالتفاهم عليه، للأسف لا المجتمع الدولي عم يساعد على هذا الأمر. ليش؟ لأنه بيعرفنا رح ننجح. أنا أتذكر حكيت معك، اتصلت معك، قلت لك ليش هذه الفكرة مرفوضة الآن دوليا؟ لأنهم يدركون تمام الإدراك أنه هذه الفكرة إذا طبقت الكل رح يطلع رابح والكل رح ينجح، وما رح تصير سوريا دولة تصدير الأزمات سواء لدول الجوار أو رح تصير عنا كنتونات ناجحة 100%. يعني أهل الساحل رح يكونوا قادرين على بناء دولتهم الجديدة وينجحوا فيها، وتصير هالتدافع الموجود، يعني العقلية السنية الموجودة في الساحل مع العقلية العلوية التحررية مع العقلية المسيحية التحررية، هذه بتعطي خلطة كتير كتير متوازنة لصناعة نموذج دولي ناجح. وكذلك عندكم في الشرق، عندما تختلط يعني العقلية الكردية مع العقلية العربية، إذا اتفقتوا على صيغة جيدة صدقني رح تنجحوا. أنا هيك وجهة نظري، أفضل ما نضل نخبط بعضنا نخبط بعضنا 20 30 سنة، حاج نضحك بعضنا. أهلنا بحوران نفس الشيء، يعني الدروز وأهل درعا يتفقوا مع بعضهم يحلوها. لأنه أنا برأيي بوجهة نظري إنه حكومة الشرع هي حكومة أزمة، ما حكومة حل أزمة. أنا هذا اللي شايفه، لأنه هو إجا بتفاهمات وما عاد عنده قدرة يطلع منها، ما عنده قدرة، ما في يعني ما عنده قدرة يقول لا، راح يوقع على كل شيء وراح ينفذ كل شيء، وهذا الأمر راح يدخلنا متاهات أبدية في سوريا. أنا ماني مضطر له بصراحة. بعدين بدي أسألك سؤال، شو بدي أنا بهي الهويات الشاعرية؟ المهم يكون الإنسان مبسوط ومحترم. حق تقرير المصير حق مصون في كل الشرائع الدولية. يعني شو المشكلة يعيش الإنسان في أي إقليم بحياة كريمة ومواطنة و يعني بدي أسألك، يعني شو معناتها إذا أنا صرت في دولة مستقلة معناتها والله بدي أعمل جيش، بدي حارب الشام يعني، ولا بدي حارب حما؟ خلص أنت هيك بدك عيش وأنا هيك بدي أعيش. فهمت علي؟ من اول مجيء هالتنظيم هذا اللي هو تنظيم القاعدة، يعني تصور يعني عقلية الاسلام الراديكالي المتطرف مع عقلية البعث، مزيج منها. يعني كمان ركزوا على موضوع الجمهورية العربية السورية بدون الالتفاف، بدون الالتفاف انه سوريا بتضم عده قوميات. هلا المشكلة هو كان اسمه، انا عندي طوابع، انا بسوريا عندي جرائد قديمة وطوابع وكذا، عندي ايام الدولة العلوية وعندي شيء اسمه الجمهورية السورية، الجمهورية السورية معروفة اسمها الجمهورية السورية. اللي بدي اقول لك عليه هذا دليل انه نحن نعيش اوهام، يعني اوهام. بدي اسالك سؤال، يعني العربي اذا صار اسمه الجمهورية السورية تهدت العروبة، راحت العروبة، انتهت؟ يعني انت خايف على عروبتك من وراء الاسم؟ يعني يعني انت عم تعمل، يعني بنعمل صراعات على شغلات تافهة ما لها طعمه. يعني ما تسمي لي، ما خلص، ما هو الجمهورية السورية يعني قواعد جمهورية، ونحن الهوية السورية جامعة. بالعكس أنا برأيي اسم بيجمع السوريين كلهم بدون الإشكاليات. يعني أنت تتذكر محمد بن عبد الله لما عمل صلح مع أهل مكة كتب من محمد ابن عبد الله رسول الله إلى أهل مكة، قام قال له سهل، اسمه سهل هذا المبعوث، قال له لو نحن آمنا فيك كرسول يعني ما كنا عملنا كل هالخبط وهالقتال، بدي تمحية رجاء. قام عمر بن الخطاب رفضوا عليه، فالرسول قال له محية محية من محمد بن عبد الله إلى أهل مكة. يعني الرسول كان براغماتي، يعني أنت اللي بكون عينك على الهدف، ما توقف على الشغلات التافهة. يعني الشغلة مو مجاكرة. أهل السنة الآن أو العرب بشكل عام يعني صار في شيء من ما بدي أقوله، يعني كلمة ما حلوة، شيء من سكرة الانتصار أو عدم يعني فقد الرشاد أو التوازن، وهذا شيء كمان ما كويس. الشغلة مو مجاكرة. يعني اليوم كنت عم بحكي مع واحد إنه والله بيت الأسد حكمونا 50 سنة، شو هذا؟ يعني إذا 50 سنة لازم كمان 50 سنة. إذا دعسني المساعد أبو حيدر، يعني المساعد أبو عائشة لازم يدعسني كمان. عيب، ما بيصير هيك. هذه اسمها كرة الشر، بدها تضل معناتها متكررة. فهمت علي؟ وبده يضل الكل مبيت نوايا سيئة على الآخر. المفروض نقول يا جماعة ندخل بمصالحة صادقة، سواء كان مكونات دينية أو عرقية. يا جماعة العالم تطور، العالم تحضر، حاجة نتصارع على شغلات تافهة وما لها طعمة. أنا من حقي أعيش حياة كريمة وأنت من حقك، وأنا ظل ألك وأنت ظل ألي، وبتمشي الأمور تمام. أخي منصور، يعني هن بيسلكوا طريق العرب السنة، مو الكل طبعا، لأنه في مناطقنا هن متحالفين مع الكرد والمسيحيين وغيرهم من المكونات وما في مشاكل، ولكن الغالبية منهم العرب السنة بيسلكوا نفس طريق العرب السنة في العراق، والعرب السنة في العراق بيعيشوا كارثة. ووضع السوريين كمان نفسه، هن بيتجهوا بهالاتجاه. إذا أنت في المرحلة المقبلة مو متأمل يعني؟ ما متأمل أنا والله. أراهن الآن بصراحة، أتمنى يعني أراهن على لحظة وعي سني إنه يقولوا يا جماعة، يعني هيك يعملوا السنة، يضربوا راسهم شوي ويقولوا أوه راح بشار، بس والله ما كان هذا هو أملنا المرجو بصراحة. يعني ما هذا الشيء اللي كنا نتمناه. دولة رجعية، الآن الموجود عبارة عن دولة رجعية، وأنا أظن مستحيل يعني بأي لحظة الأمريكان والأوروبيين يعني بدهم يضلوا، يعني أنت الخلفية تبعيتك رح تضل تعمل ضغط عليك. يعني هي سابقة في التاريخ إنه من تنظيم مطلوب دوليا يشيلوك ويحطوك على كرسي الرئاسي. هي ورطة كبيرة بصراحة، وإهانة أيضا للشعب السوري. الشعب السوري بيستاهل أحسن من هدول، حرام. صح. يعني في معارضين صادقين، في أصحاب كفاءات، في طبقة سورية رمادية لا محسوبة على الثورة ولا محسوبة على النظام ومن حملة الشهادات، والله فينا ندير سوريا. فهمت علي؟ والأتراك لعبوا دور قذر بصراحة. ولسه الأتراك لعبوا دور قذر من أول ما همشوا الضباط ب 2012، معناتها في موال براسهم بالتعاون مع قوى أخرى. لأنه أنت بتعرف لما أنت بتنزع سوريا من السلاح، إذا بتنزع سوريا من السلاح، شو مفكر أنت مين؟ إيش قد بتحتاج سوريا لناس تدير أمنيا؟ هدول ال10,000 ضابط من شق وصف ضابط، أو ضباط الشرطة الذين لم تتلوث أيديهم بالدماء في سوريا، كانوا قادرين يدوروا سوريا بمرحلة ما بعد الأسد. فهمت علي؟ معناتها أنت ليش همشتهم؟ معناتها أنت بالأساس عندك مخطط تجيب لي أبو عمشة وأبو كمشة، أبو كلبشة. أنت وبعدين ليش أنت يعني يا تركيا هي المفروض يصير عندها مساءلة أخلاقية. هالمال اللي انفت بالملايين، ملايين الدولارات على جنيف واستانا برعاية تركيا والإتلاف الوطني السوري، ليش كنتوا عم تضحكوا على الشعب السوري؟ ليش كنتوا عم تضحكوا علينا؟ طالما الأمور بدها تنتهي بهذه الصورة البشعة، ليش دوختوا العالم والشعب السوري بالائتلاف وعشمتوه بكذا وهيك وهيك؟ فهمت علي؟ فبالأساس في نوايا ما كويسة. أنا هاي وجهة نظري. مزبوط. للأسف للأسف. باش ماموستا، باش ماموستا، بتعرف شو معناتها ولا لا؟ يعني ما تتعلم كردي ما بيصير هيك. يعني حالك شوي. باش يعني باش جيد، جيد باش جيد. ماموستا استاذ. برافو. الكلمتين طبعا ماموستا واستاذ، الكلمتين كرديات، ما لكم نعم. دخل. استاذ كمان كرديات. في شمال كردستان في مدينة صغيرة اسمها هيزان، صغيرة هيزان، هي مدينة أو منطقة محمد سعيد نورسي. محمد سعيد نورسي مفكر إيه طبعا معروف، معروف مو؟ هن طبعا. لما بيحكوا استاذ، لما بيحكوا ما بيقولوا الاستاذ محمد سعيد نورسي، لا ابدا، بيلفظوها مثل ما كان البهلويين الكرد الساسانيين بيلفظوها استاذ. مجرد ما قالوا استاذ معناتها محمد سعيد نورسي. طبعا المصريين كمان اخذوها من الايوبيه اوستا، ونحن بنسمي المعلم اللي بيعمر البيوت هوستا. باش ماموستا او استاذ او خيي منصور. على فكرة كنيتك انتم بتقولوا حسنو بالتشديد، نحن عندنا بنقول حسنو، جاي من حسن، اسم حسن. فهمت عليك. كلمة اخيرة بنهاية الحلقة. والله يعني يا اخي علي، في معبر مظلم يعني سوف تمر به سوريا. أنا وجهة نظري، ومعبر يعني رغما عن إرادة الشعب السوري، لكن في لحظة وعي سني تحديدا، إذا السنة بيوعوا للوضع وبيقولوا لا حاجة حاجة، فهمت علي؟ حاجة تشيطنوا العالم وتفكروا الدروز انفصاليين وما بدهم اياكم وما بعرف ايش، وتشيطن الكرد وتشيطن وتشيطن، انتم ما خليتوا اصدقاء. بدي اقول لك فكرة مهمة، بتعرف شو هي؟ لتعرف انه هدول اخطر نسخة وجدت في الارض. في عندنا دينين تبشيريين هن المسيحية والاسلام، صح ولا لا؟ صح. الشيء اللي عملوه هدول كرهوا العالم بالاسلام، يعني هن عم بيخالفوا الروح تبع التبشير. يعني انت لا الاقليات خليتها تحبك، ولا العلمانيين، ولا كرهتوا العالم فيكم. فهمت علي؟ يعني انت عم تخالف الجوهر اللي على اساس عم تدعي انه انت اسلامي وما بعرف ايش. فهذا بيخليك تحط إشارات استفهام. يعني كرهوا العالم فيهم، كرهوا العالم بالإسلام حتى إذا بدك الصراحة. يعني بدي أسألك، حتى إذا بتتذكر الأمور تبع اللي صارت مع الموحدين الدروز، ما جديدة، ما هي بدأت مع جرمانة، شيخ لنفترض سب النبي محمد. أوه طيب شيخ سب النبي محمد، بدي أسألك سؤال، ما حدا عم يسب النبي محمد بسوريا؟ أه؟ بالشوارع ما كنا نسمع نحن؟ أه؟ يا بتروح كانوا يكفروا كمان. ايه عم اقول لك بتروح على حي كامل بتقول بدي ربيهم، إيه شو انت وين انت عايش؟ هذه مو دولة معناتها، لساتكم العقلية تبعتكم عقلية عليهم يا عرب. ما بيصير، ما بيمشي حال. بال 2014 انا سالت زميل محامي من ادلب على ما اعتقد. انا سالته قلت له استاذ من وين اجى هالتطرف وهالتشدد؟ انا كنت ادرس بالشام جامعه دمشق كليه الحقوق. الشباب ناطقين بالعربية كثير منهم، انا هيك حكيت له، كانوا بيكفروا عن نكتة، عن نكتة. من وين اجى التشدد هذا؟ وين عندنا بالصليبي كل واحد بسب الذات الالهي بطريقة تقشعر لها الابدان. طبعا هلا ما بيسترجوا، بجوز يحلقوا له شعره كمان، يعني شوف الصواب. اللي بدي اقول لك عليه انه ما هكذا تورد الابل يا سعد، فهمت علي؟ للاسف الشديد انا ليس لدي امل بهذه السلطة ابدا ابدا. الامل الكبير يا اما كل اقليم يظبط حاله لوين ما الله فرجها، وبعدين نتركها للتاريخ للزمن، ما بعرف الله اعلم بتيجي لحالها. طالما هذه السلطة موجودة فهي سلطة ازمة، لن تحل ازمة. شو ما بدهم يحكوا العالم يتهموني، ما انا هيك وجهه نظري التي اراهن عليها، لانه في عنا تعلمنا شيء انه لا يمكن ان يكسر المنطق. بدك تكسر المنطق بعدها في فاتورة بدك تدفعها ابدا. فهمت علي؟ يعني بدك تكسر المنطق سواء في السياسي او في علم الاجتماع، معناتها في فاتورة راح تدفعها، وهي الفاتورة مدمرة. هدول لا يليق بهم ان يكونوا رجال دولة، وما شغلتهم هالشغلة، كل واحد حط لي مسدس على جنبه خايف بالثاني، شغل عصابات، حاجنا نضحك بعضنا، عم يلموا بهالمصاري هلا بيعرفوا حالهم رايحين. ما مطولين. كثير عليهم يديروا كم جامع، كثير عليهم هاي يديروا كم جامع. لا لا ما بيصير، حتى جوامع ما بيصير، ما عندهم اهليه حتى للشرع، حتى الشرع مو فاهمينه. اللي بيطحش على الطحشه على السويدة هذا ما فهمان الشرع. صح. لا لا. بالمختصر ابن العم، نعم. صبيان القاعدة حينما يكبرون تكبر معهم جرائمهم، لذلك لا حل مع هؤلاء إلا باعتقالهم ومحاكمتهم محاكمات عادلة من قبل سلطة شرعية منتخبة من الشعب، وهذا أملنا سيدي. أو يعني يعتذروا ويقعدوا ببيوتهم، بيكونوا كمان كفوا شرهم عننا. معلش، إذا اعتذروا وقعدوا ببيوتهم وجابوا ناس فهمانين اللي بنعرفهم نحن، اللي كل السوريين بيعرفهم، للناس المحترمين اللي هن بيستاهلوا يقعدوا محلهم، يعني بيكونوا عملوا شيء جيد بصراحة. بس أنا اللي شايفه راح هن يعني استكمال للأسدية، نفس الأسدية بس استكمال بلون ثاني وطعم ورائحة مختلفة. طبعا للأسف للأسف للأسف. لقاء جيد معك، وأتمنى لك التوفيق في مهامك وأعمالك وكل ما تقوم به. زور سباس. وشكرنا الكل بالكردية وبالعربية، كل المشاهدين والمستمعين. ماموستا منصور حسنو، يا منصور حسنو جورد بي سباس شور قالي تماشاوانا. طبعا الأستاذ منصور حسنو أو منصور حسنو من قرية مزين، يلي جاي من اسم مزين وفي نفس الاسم قرية بعفرين. بتشكركم. نعم. اللي بيفهم عربي بيكون أصلا سمعوا. أنا كمان بتشكرك خيي منصور حسنو. نعم. خلي لي إياه. لبيت الدعوة، هاي هي المرة الثانية، وإن شاء الله كمان إلنا لقاءات مستقبلية. نعم. سلامي إلك، للعائلة، لكل كردنا بالجبل، خلي لي إياه. ولكل الوطنيين والطيبين والغيورين على مصلحة سوريا عموما، أن تكون سوريا للجميع، لا نعم. للون الواحد، لا للطائفة الوحدة، لا للمذهب الواحد، لا للقومية الواحدة. نعم. الحدائق تزدهر بالورود وليس بلون واحد من الورود. التنوع يعطي قوة لمن يفهم هذا الكلمة، بس للأسف يعني. بالضبط بالضبط. بتشكرك كل الشكر. خلي لي اياك حبيبي يا علي، ضل بخير. شكرا لك، بامان الله.